حملنف يا خويا عندها فضل كبير. همهام همهام حضارة كما يقولوا هما في حملنف. باهي، مشينا وصلنا لجيانك الترجي، وقتها نبيل معلول مدرب في الترجي. لا لا، وقتها كان نبيل وخرج وشد ماهر كنزاري وقتها. ما خلطش على نبيل معلول؟ لا لا، ما خلطش. مش وقتها كان معرض فكرة انتدابك؟ على ذيك هو دوب ما خرج direct خذوني. اي صحيح. اي معناها صحيح. سمعت الله اعلم عاد، فهمت. من بعديك تاكدت في المنتخب اللي معناها ما كانش، معناها ما نقنعوش كما نقولوا نحن باش ما ندخلوش في تفاصيل اخرى. ما نقنعوش، ما حتى معناها وصل عيط لي اما مش مقتنع بيا، فهمت. وقتاش عيط لك؟ كي شد هو المنتخب عيط لي stage، عندنا ماتش في سيراليون ولا حاجة qualification. مشيت ما لعبتش معناها، مشيت نلقى روحي pivot، معيط اربع défenseurs، معيط خمسة axial ات، فهمت. وقتها فما كريم حقي كذا، ايمن عبد النور، نعرف شكون معناها من تونس، ثم زوز axiaux من تونس وانا نسكن. قالوا بيات شنو كيفاش هذا باش يعمل match application. قال لي pivot، نحب نشوفك pivot. انا في l'Espérance باسمي، فهمت. حسيتها نتاع تهميش. صحيت، اي ما حبيتهاش، قلت له ليه ما نلعبش pivot، انا معناها جاي باش كان باش تلعبني في بلاصتي وتشوفني كان نجم نلعب، ليه هذيك اختيارك انت، اما باش تحطني pivot معناها ما تمنيكش عليا، فهمت. ماذا بيا ما عادش. وبطبيعته معناها ثم ضغط عليه وقتها، فهمت. كيفاش ما تعيطلوش وانا وقتها في l'Espérance معناها نكور وجايب روحي وكذا والعباد الكل تحكي بيا وكيفاش، خاطر من الاول ما عيطليش هو، فهمت. ما عيطليش، فما stage ات الاولانيين ما عيطليش، من بعديك كي صارت عليه pression وجيبوا شوفوا كذا، فهمت. ما يقنعك، ما تقنعوش فنيا وفما حاجات انا قلت لك ما نقنعوش معناها حبيت تفك فماش حاجة اخرى المشكلة. اي فما حاجة ما عنديش مشكلة معاه ولا حاجة. قلت لك هذيك هي معناها، فهمت. واحد ما تعيطلوش ولا ما تلعبوش ولا، فهمت. وهذا منتخب معناها باش تجيب احسن ملاعبيه، فهمت. هو في مخه يمكن فما شكون خير مني، معناها ما نسحقش البلاصة هذيك وقت. صارت مشكلة معاه كي قلت له ليه ما نلعبش ولا ما عاودش عيطتك وكهو؟ لا ما صار شيء. من وقتها ما عاودش مشيت المنتخب معاه؟ الحقيقة انا تغششت، قلت له ما نلعبش pivot، ومن بعدها شديت ساقي، قلت له راني عندي ساقي توجع. كلمت سي ياسين الطبيب تاع l'Espérance، قلت له راهو هكا وهكا، قال لي كلمو، قل له راهو ساقي توجع. واحد خرجت من stage وقتها، ما كملتش، خرجت من stage وبعديك ما تمش استدعائي، فهمت. حتى هما عرفوها، فهمت.